خلصت وانتهت بس انا ملجوم. الوقت خلصت وياك بمعاناة، واذا تسأل علي لا تسأل شبيك، انا واحد متت من الحرامات. ملشوم صرخ يا علي صدق بيك، لو تنتحر لو ما تبين ملشوم. وتقول هاي الناس كل من ظرفة، وتقول فترة وتصفى بس ما تصفى، ومرات تطلع تختنق من البيت بس ما تميز الشارع من الغرفة. جيتك والتناقض بيا ما فهمه، مصوب ودكت لك شفت مبتسمة، رغم جيت نشت لقيتني بغربيل، امر من اختبارك بس تظل لجمه، رغم جيت نشت لقيتني بغربيل، امر من اختبارك بس تظل لجمه، دخان انت لا ينشهق لا لزمه، شنو تجرحني لي خرب المري ثلمه، دخان انت لا ينشهق لا لزمه، شنو تجرحني لي خرب المري ثلمه، ما راضيتني وبشلونك انسى الصار، يرضى بكلمه وحده جرحته الكلمة، يرضى بكلمه وحده جرحته الكلمة، جزيتك والدرب سالم ولا عثرة، وبعد ما يوجع فراقك نغز أبرة، جزيتك والدرب سالم ولا عثرة، وبعد ما يوجع فراقك نغز أبرة، أول مرة أحس بالطيبة مصدر آخ، شاعل لك العشرة ومن شوب عشرة، المواقف والخريف أعذار للي يرحون، شي تساوي بيها البشر والشجرة، تغلب ظلتك ترخص ترى من تروح المحبس قيمته من قيمة الشذرة، وجزت من قلبي يومية بعزيزي يطيح، ولم واشمر بظهر شمرة الغترة، اللمعة بالعشق بعدين شوية تصير الطفل تركض جفوفه اللمعة الجمرة.